السلام عليكم احبائي، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انا وخويا مشينا لعند العائله ديال بابا، وفقلت علاش لي ما نشاركش معكم اليوم حيت هما كيعيشوا في الطبيعه، فقررت انني نوريكم الطبيعه ديالهم. وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم وعلى المشاركات ديالكم وعلى اللايكات ديالكم. وقبل ما ندير الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تدعموني بواحد اللايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش اي فيديو جديد يوصلكم، ولي كومونتير اسفل الفيديو كما العاده. ونبداو صافي. دابا انا غادي نخليكم مع بعض من الصور اللي غادي نبين لكم فيها الطبيعه كلها. وسمحوا لي انا كنت باغا نصور يعني ملي كنت ماجا، ولكن الطريق كانت شويه ضيقه وما كانش غادي تساعدني باش نقد انني نصور، فما قديتش. ولكن دابا غادي نصور لكم ان شاء الله. اذا كان شي وقت حسن وعاودنا جينا فاكيد غادي نعاود نصور لكم، واخا الطريق شويه معذبه معليش ماشي مشكل. دابا نبداو نوريلكم لي فوطو ديال الاخر ديال الطبيعه اللي كاينه هنا. وداك الساعه نطلع هنا غادي نبدا نوريلكم. فلهيه كتبان المدينه، غادي نحاول نقربها لكم باش تبان لكم. صافي وحنا الجبوله ديال الجبال، انا غادي نحاول انا نقرب باش يبان لكم واضح داكشي. صافي هنا الاراضي ديال الناس، ولا ملي كطلعي الجبال هنا. صافي حتى مدينه ترجيس كتبان شويه حانيه. صافي وهنا واحد الغابه من فوغي يعني. انا غادي نحاول انني نقرب باش يبان لكم داكشي كله واضح. كما كتلاحظوا غير كثافه الاشجار غتبان لكم هذيك بانها غابه. فاليوم صراحه يعني كما كتشوفوا اليوم ضب يعني فيه الغيوم وضباب، ماشي بحال كانت الشمس كان غايبه لكم كلشي احسن، ولكن معليش ماشي مشكل. صافي انا بقى لهيه زيد شويه لفوغي، ولكن حيت لهنا غتبان لكم قطاصه، لكن هي باقا طويله. هنا بعض الاشجار لما اعتقد ديال الزيتون ولا شي حاجه هكا، المهم د الناس اللي قرابين على الدار. هنا واحد حربه في لي غوز كيما بحال ان بوكي دو غوز، بحال شي باقه ديال الورد. صافي كما كتشوفوا دابا يعني مع اقتراب يعني الربيع صراحه، يعني فصل الربيع دخل. كما اقترب شهر 4 فغادي ترجع الدنيا كلها خضره. صافي فهنا السد ما غاديش يبان لكم، لكن ان شاء الله في شي فيديو جديد نقدر نبين لكم عاد السد واضح اكثر واكثر. دابا من هنا ما كيبانش بعيد. صافي ولا هدو المبعثره، نتوما عارفين في الطبيعه كتكون الدول المبعثره ماشي بحال في المدينه كيكون شي مزدحم ماشي. صافي حتى الارضيه يعني فيها بزاف ديال الشوك، نتوما عارفين ان الطبيعه كتكون فيها مليانه شوك. صافي هنا غيبان لكم داكشي صغير على قبيل لحقاش كنا غادي نزيد نقرب لكم. ايوا صافي وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. كنتمنى ان الصور اللي خليت لكم يعني اللي بينت لكم يكون الاعجاب ديالكم، يكون الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم. وكما العاده ما تنساوش تدعموني بواحد اللايك وتشتركوا في القناه اللي مازال ما اشترك، تفعلوا الجرس باش اي حاجه جديده توصلكم، وتخليو لي التعليقات ديالكم اسفل الفيديو. وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم وعلى اللايكات ديالكم، فكتشجعوني وتحمسوني انني نزيد ما عندي. وشكرا ونتلاقاو في فيديو جديد، والسلام.